وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فآخر ما مر معنا الكلام حول الأعمال مع الإنسان، وذكر أنها على 3 أنواع. فهناك أعمال في الإنسان لا حيلة للإنسان فيها، وهو مسير كشكله الذي خلق عليه، لونه يعني طويل أو قصير أو أبيض أو أسود، أو شعره يعني جعد أو سبط، هذا لا خيار للإنسان فيه. والنوع الثاني أعمال على الإنسان، مصائب كالموت والحياة والمرض وغير ذلك من المصائب، فهذه أيضا لا حيلة للإنسان فيها، وهو مسير. وأما العمل الذي يأتي به الإنسان من كسب، فهذا الإنسان فيه مخير، كسب وإنفاق وأخذ وعطاء وإحجام وإقدام، فهذا مخير فيه الإنسان، يستطيع أن يعمل أو يترك العمل، يستطيع أن يعمل أو يترك العمل. قال: فصل: الابتلاء 3 أقسام. يجب على المسلم أن يعلم أن الله جل وعلا قد قدر على بني البشر البلاء والابتلاء، وقدر أن يكون متعاهدا لهم في النفس والمال والدين، وكل ذلك لحكمة يريدها الله، علمناها أو جهلناها، فالخير والشر من أقدار الله، وهما من دلائل كمال حكمته وقدرته. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم: ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكافرين. ويقول الله عز وجل: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وغير ذلك: أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم، أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، ألا إن نصر الله قريب. فالابتلاء سنة الله عز وجل في الحياة، أن العبد مبتلى، والمؤمن خاصة مبتلى، وأشد المؤمنين بلاء الأنبياء، ثم الأمثل فالأمثل، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. فيوطن يعني الإنسان نفسه ويجعل نفسه يعني موقنة ومتأكدة بأنه سيبتلى في هذه الحياة الدنيا. قال: والابتلاء ينقسم إلى 3 أقسام من حيث المقصد منه، أي من حيث يعني ما يريده الله عز وجل من هذا الابتلاء، ما يريده الله عز وجل من هذا الابتلاء، وبماذا ينال العبد بسبب هذا الابتلاء. قال: الأول: البلاء للصالحين من المؤمنين كالأنبياء والصديقين
والصالحين من سائر المؤمنين، فإن بلاؤهم يكون لرفعة الدرجات، يقول صلى الله عليه وسلم: إذا سبقت للعبد من الله منزلة لم يبلغها بعمله ابتلاه الله في جسده أو في ماله أو في ولده ثم صبره حتى يبلغه المنزلة التي سبقت له منه. رواه أحمد وأبو داود. أي أن العبد تكون له منزلة في الجنة، يجعل الله عز وجل له منزلة رفيعة في الجنة، وقد لا يدركها بعمله الصالح، لا يبلغ تلك المنزلة، فكيف يجعل الله عز وجل له أو ماذا يجعل الله عز وجل له من الأسباب التي يبلغ بها تلك المنزلة؟ يبتليه إما في جسده، وإما في ماله، وإما في ولده، وإما في نفسه، في عرضه، فيبتليه الله عز وجل بهذه البلية ويجعله يصبر، لأن أجر العبد يحصل على الأجر في الابتلاء إذا صبر، أما إذا لم يصبر فإنه لا يحصل على الأجر، إنما يحصل العبد على الأجر عند الابتلاء إذا صبر، فيصبره الله عز وجل على هذه المصيبة حتى يبلغه تلك المنزلة. فالصبر جعل ثوابه بغير حساب، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. إذن هذا هو الابتلاء الأول، النوع الأول من الابتلاء، يبتلى الصالحون، وهذا كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: يبتلى الأنبياء ثم الصالحون ثم الأمثل فالأمثل، يبتلى المرء على قدر دينه. قال الثاني: وقد يكون البلاء للمؤمن المذنب مكفر لذنبه الذي اقترفه، كما قال الله سبحانه: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير، وقوله صلى الله عليه وسلم: من يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه. متفق عليه. فالابتلاء للمؤمن المذنب سبب لتكفير سيئاته، سبب لمحو خطيئاته، محو ذنوبه. فالله عز وجل يقول: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم، أي بسبب ذنوبكم، كما قال بعض السلف: ما نزل بلاء إلا بذنب، وما رفع إلا بتوبة. ما نزل بلاء إلا بذنب وما رفع إلا بتوبة. وذكر حديث أبي هريرة رضي الله عنه: ما يصيب المسلم من نصب، تعب، ولا وصب، ولا هم، ولا حزن، ولا أذى، ولا غم، حتى الشوكة. إذا أنت تمشي أصابتك شوكة في رجلك، هذه
مصيبة، فعلى هذه المصيبة إذا صبرت تنال الأجر. لابد في المصيبة لن ينال العبد الأجر إلا بالصبر، إلا بالصبر. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة حتى يلقى الله وما عليه خطيئة، حتى يلقى الله وما عليه خطيئة. ويقول العلماء أن المصائب على المؤمن سبب لتكفير سيئاته إذا لم يجزع، إذا لم يجزع فهي سبب لتكفير سيئاته، تصيبه المصيبة تكفر عنه سيئاته. لكن الأجر على هذه المصيبة لا يكون إلا بالصبر، لا يكون إلا بالصبر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال في هذا الحديث: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب، قال حتى شوكة شجرة، إلا كفر الله بها من خطاياه. يعني المصائب سبب لتكفير السيئات، ولكن الأجر لا يناله العبد في المصيبة إلا إذا صبر، إلا إذا صبر. قال: الثالث البلاء على الكافر وأصحاب الكبائر من أهل الإسلام. هذا النوع الثالث، البلاء والمصائب على الكافر وعلى أهل الكبائر من أهل الإسلام ممن نسوا التوبة أو أعرضوا عنها، فإن بلاءهم عقوبة عاجلة، ولكن غالب الأمر أن عقوبتهم مؤجلة، كما قال سبحانه وتعالى: ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. المصائب على الكافر وعلى المرتكب للكبيرة من أهل الإسلام الذي لم يتب، نسي التوبة أو أعرض عنها أو أعرض عن التوبة. أما من تاب من الكبيرة فهذه تمحى عنه. والنوع الثاني المتقدم، البلاء الذي يصيب المسلم يكون سببا لتكفير ذنوبه، هذا تكفير الصغائر. أما الكبائر لا تكفرها إلا التوبة، الكبائر لا تكفرها إلا التوبة، فلذلك جعلها في القسم الثالث. المصائب على أهل الكبائر الذين نسوا التوبة وأعرضوا عنها ولم يتوبوا من هذه الكبيرة كالزنا وشرب الخمر والغيبة، غيبة من الكبائر، والقتل وغير ذلك كما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم عندما جاءه ملكان فأخذاه فمر على أقوام يعذبون، حديث الطويل، منهم من يسبح في النهر، ومنهم من هو في تنور أسفله واسع وعلاه ضيق، ومنهم من يشردخ شدقه أي وجهه بالحديد، ومنهم من يضرب بحجر حتى ينكسر رأسه. الحديث الطويل ربما البعض يعرف هذا، وهؤلاء كلهم من أصحاب الكبائر يعذبون في قبورهم، فهؤلاء الذين لم يتوبوا. أما من تاب الله عليه. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا، لم يستثني شيء. لمن يغفر الذنوب؟ لمن تاب. الصغائر تكفرها الأعمال الصالحة، الصلوات الخمس
والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن. يقيد النبي صلى الله عليه وسلم: ما اجتنبت الكبائر، مكفرات لما بينهن ما اجتنبت، أو إذا اجتنبت الكبائر، دل على أن الكبائر لا تكفرها الأعمال الصالحة، لا بد من توبة. الصغائر تكفرها الأعمال الصالحة، وتكفرها أيضا المصائب، ما يصيب المسلم إلا كفر الله بها من خطاياه. لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة حتى يلقى الله ما عليه خطيئة، أي من الصغائر. أما الكبائر لا بد من توبة. ومن لم يتب يصاب، يبتلى بهذه في هذه الحياة الدنيا ببلاء، مع أن له عقوبة مؤجلة أي مؤخرة، وإن ابتلي في هذه الحياة الدنيا. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون، أي يتوبون إلى الله. يبتلى صاحب الكبيرة في هذه الحياة الدنيا رحمة به لكي يرجع يتوب إلى الله عز وجل. فإذا لم يتب مع هذا الابتلاء واستمر فالعقوبة مؤجلة. قال: ولكن قال فإن بلاهم عقوبة عاجلة في هذه الدنيا. الكافر، أما الكافر معروف هذه عاجلة فقط. قال: ولكن غالب الأمر أن عقوبتهم مؤجلة، يعني غالب أن الكافر وأن صاحب الكبيرة قد لا يبتلى بها في هذه الحياة الدنيا، لا يصاب بمصيبة. ولذلك يعني ترى الكفار يعني دائما وهم يعني ما تصيبهم مصائب، الغالب أنها لا تصيبهم مصائب. هل هذا لأنهم يعني أن الله يرحمهم أو أن الله يحبهم؟ لا، هذا استدراج من الله عز وجل لهم في الكفر. ويعني أما العقوبة فهي مؤجلة، وقد يبتلي الله عز وجل الكفار، قد يبتلي، لكن في الغالب أن عقوبتهم مؤجلة تكون، لا تكون معجلة، أي لا تكون في الدنيا، تؤخر. مفهوم؟ هذا في الغالب. وقد يعني تعجل لهم العقوبة مع تأخير، ليس معنى أن إذا عجلت لهم العقوبة خلاص سلبوا من العقوبة المؤجلة المؤخرة، لا، تجتمع عليهم عقوبة في الدنيا وعقوبة في الأخرى. ليس التكفير، تقدم معنا أن المصائب لا تكفر الكبائر، فمن باب أولى الكفر. المصائب الابتلاء لا تكفر الكبائر، إنما تكفر الصغائر. نكتفي بهذا القدر إلى هنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.